Don't forget to turn on the subtitles so you can watch this video easily. Enjoy watching! Ciao a tutti e bentornati sul mio canale. In il video di oggi ti avrei raccontante di mia hikayem anlatacağım. So, let's get started. السلام عليكم، أهلا ومرحبا يا أصدقاء. بتمنى إنكم بخير وإنتوا عم تشوفوا فيديو اليوم، وإذا ما كنتوا بخير لا تقلقوا فالقادم أجمل. أنا سنة وهذه قناتي قناة لايت سترايك. إذا كنتوا بتتابعوني لأول مرة فأهلا فيكم بعالمي. بهالعالم راح أقدم لكم محتوى عن تعلم اللغات، الجورنال، مراجعات الكتب وغيره كثير. بفيديو اليوم رح أخذكم فيه لتتعرفوا على رحلتي بتعلم اللغات. شو مستنيين؟ يلا نبلش. قبل لا أبدأ وأحكي لكم قصتي وتجربتي بالتعلم، لازم تعرفوا إنه تعلم اللغات هو شي نابع من حب وشغف، حتى لو كان شرط عليك إنك تتعلم أي لغة ولو أنت مجبور على هالشي. دائما خلي باعتبارك انك ما بتتعلم اي لغة عشان توصل لمستوى اعلى، انت بتتعلم لانك انت بتحب هالشي وانت بتستمتع وانت عم تتعلم. خلوني اذكركم باللغات اللي انا عم بتعلمها. عم بتعلم اللغة الانجليزية، الاسبانية، التركية، الايطالية، الصينية ولغة الاشارة. أول شي، إمتى بدأت أتعلم اللغات وشو السبب اللي خلاني أبدأ؟ أول ما بدأت أتعلم لغة تانية غير لغتي الأم اللي هي العربية كانت اللغة الإنجليزية، وكان تعلمها بالنسبة لي سهل جدا لأنه عندي أساسات قوية بهاللغة من صغري. يعني تقريبا من مرحلة الابتدائي والروضة كان عندي أساسات قوية بهاللغة، وهداك الوقت ما كانت مادة دراسية أبدا بالإضافة إلى المواد الدراسية. بعدها بالمرحلة المتوسطة كانت اللغة الإنجليزية مقرر إلزامي وفي معلومات أوسع. كمان هديك الفترة بدأت أتابع مسلسلات وأفلام كتير حتى أتعود على اللغة أكتر، وفعلا وصلت لمرحلة إني أتابع بدون أي ترجمة، وكان هالشي بيعتبر أكبر إنجاز سويته بهديك الفترة. فصرت أفهم الحوارات بشكل كويس، ما بيحتاج أي ترجمة حتى أفهم. وبعدها لما صرت بثانية متوسط تقريبا إجا في بالي إنه ليش إحنا بس بنتعلم اللغة الإنجليزية، ليش ما بيعلمونا لغة تانية؟ فقررت إني أنا أتعلم بنفسي، لكن كان عندي مشكلة واللي هي إني ما كنت بعرف اختار أي لغة لأتعلمها. فبدأت أبحث باليوتيوب واسمع الفيديوهات للغات المختلفة. صرت أكتب بالبحث تعلم اللغة وشو يطلع لي من لغات، أضغط عليه واسمع اللغة عشان اكتشف شو هي أول لغة رح أتعلمها. وفعلا بعد بحث طويل لقيت نفسي انشديت وانجذبت للغة الإسبانية، فبدأت أبحث عنها أكثر عن فيديوهات للتعليم، وفعلا لقيت قناة لتتعلم اللغة وبدأت معها من الصفر من الحروف إلين وصلت لفيديوهات للعبارات اليومية، الجمل وشوية قواعد. واستمريت على تعلم اللغة الإسبانية لمدة سنة تقريبا، لكن مع ضغط الدراسة ودخولي للمرحلة الثانوية كان شوي صعب علي إني أتابع وأكمل تعلم الإسباني فوقفتها. بالتالي فالسبب وراء بدئي لتعلم اللغات هو الفضول وحبي لاستطلاع الثقافات الجديدة. غير هيك أحد أسبابي لتعلم اللغات هو إني أحقق حلمي بإني أصير كاتبة، وبهالشكل حكون قادرة إني أترجم كتبي بنفسي بدون ما أحتاج أي شخص تاني. وهذا السبب الحقيقي اللي بيخليني أتعلم أكبر عدد ممكن من اللغات. تاني شي هو كيف اكتشفت حبي لتعلم اللغات. اكتشفته من خلال تعلمي للغة الإسبانية، وأثناء بحثي عن أول لغة لأتعلمها اكتشفت إني بحب أتعلم اللغات، بحب أبحث عنها أكثر. غير هيك اكتشفت فيديوهات لأشخاص متعلمي اللغات وبيحكوا أكثر من لغة، وكتير عجبني الموضوع وألهموني جدا إني أبدأ أتعلم وأكون أعرف أحكي بأكثر من لغة. وفعلا صرت أبحث أكثر عنهم، أتابع فيديوهاتهم أول بأول وأهتم باللغات أكثر وأكثر. من هالأشخاص كانت اليوتيوبر الأجنبية ليندي بوتس، راح أحط لكم رابط قناتها تحت بالديسكريبشن.
ثالث شي، شو هي أسهل لغة عم بتعلمها وشو هي أصعب لغة؟ بالنسبة لأسهل لغة فيني أقول إنها الإسبانية، لأنه نطقها حلو وسهل وخفيف على اللسان. أما أصعب لغة ففيني أقول إنها اللغة الصينية، لأنها ما بتحتوي على أحرف أصلا، وإنما هي عبارة عن رموز لازم نحفظ كل رمز عشان نعرف نتعلمها. غير هيك إنه اللغة الصينية تحتوي على نغمات، فلازم تحفظ الرمز مع النغمة عشان تتقن اللغة، وهذا الشيء صعب إنك تحفظ كل الرموز الموجودة عندهم. هلأ نجي لنقطة الاستمرارية وكيف قدرت استمر بالتعلم. سر الاستمرار هو الشغف وحسن تقسيم الوقت، خصوصا إذا كنت عم تتعلم أكتر من لغة. بالنسبة لي أكتر شيء وأكتر وقت قدرت استمر فيه هو لما أسجل بدورة، فبيكون شرط إني التزم أكتر بالأوقات تبع الحصص والدروس وبستفيد أكتر خلال هالشي. لكني كمان قدرت استمر بالتعلم الذاتي نوعا ما من خلال وضع خطة، وخليت لكل لغة يوم خاص فيها. وكمان في نقطة مهمة هي حطيتها في بالي، هي إنه اتعلم كل يوم لو 10 دقايق من أي لغة أفضل من ولا شيء. كمان متابعة الأفلام المسلسلات كتير بتساعدك بالاستمرار من ناحية التعلم، لأنه من خلالها بتستمع للغة بشكل مستمر. بالنسبة للصعوبات اللي واجهتني أثناء تعلمي هي انتقاد اللي حولي وتحبيطهم لإلي، حتى لو ما كانوا بيقصدوا هالشي أو إنهم بيقولوا الانتقاد أو بيقولوا أي شي بعفوية وهن مو قاصدين، لكن كلماتهم بتكون نوعا ما محبطة. فمثلا اللي بيقولك ليش عم تتعلمي هذه اللغة، وين راح تستعمليها، شو راح تستفادي، ومن هالعبارات هي كلها عبارات محبطة نوعا ما. لكن أنا قدرت أتغلب على هالشي، إنه أنا بحب أتعلم اللغة وما بيهمني كلام الناس أبدا مهما قالوا، فهالشي خلاني أتغلب على هالصعوبة. كمان من أحد الصعوبات هي عدم تنظيمي للوقت وتنظيمي لتعلم اللغات، خصوصا إني أغلب اللغات حاولت إني أتعلمهم تعلم ذاتي. هالشي بشكل صعوبات بإنه أقسم الوقت كويس وأنظمه وإني ألتزم بشكل كويس. هالشي كان صعب جدا، لكن حاليا تغلبت عليه نوعا ما. هو إني لو كل يوم 10 دقايق 20 دقيقة لو لكل اللغات مع بعض كلها تعلمت يعني شوي شوي من كل لغة لمدة 20 دقيقة يوميا، هو أحسن من إني ما أعمل ولا أي شيء. كمان أحد الصعوبات هو يكون عندك تنوع بالمصادر، وهي أحد الصعوبات سببت لي مشكلة في التشتت وعدم التركيز على التعلم. آخر شي راح أعطيكم بعض النصائح لتكون رحلتكم بتعلم اللغات رائعة جدا. أول شي، لا تهتموا بكلام الناس وانتقاداتهم، لأن هالشي ما راح يفيدك أبدا، بالعكس راح يحبطك وراح يخليك تتخلى عن الشي اللي انت بتحب تعمله. حط ببالك إنه انت راح تستفيد كتير بتعلمك للغات، وهمنا ما راح يستفيدوا أي شي، بالعكس هن راح يخسروا. تاني شي، خلي عندك خطة واضحة للتعلم، واختار المصادر اللي بتفيدك فعلا، ولا تشتت نفسك بتنوع المصادر وبالعشوائية. ثالث شي، شارك تقدمك بالتعلم مع كل اللي حولك، سواء عبر حساباتك بالسوشيال ميديا أو مع إخوانك وأهلك. شاركهم تقدمك بالتعلم، هالشي رح يحفزك ويدفعك لتتعلم أكثر وأكثر. آخر شي، لا تحط ببالك إنك بتتعلم لمجرد تنتقل لمستوى جديد ومستوى أعلى، إنما أنت عم تتعلم لتستمتع وتستكشف ثقافات جديدة وعوالم مختلفة عن العالم اللي أنت فيه. أي رحلة تعلم هي رحلة مليانة بالأشياء الحلوة وعكسها، وإنت اللي بتحدد كيف تكون وكيف يكون محتواها وعنوانها، اللي أنت كيف رحلتك بتعلم اللغات. بهيك بنكون وصلنا لنهاية الفيديو. بتمنى إنه عجبكم وإنه رحلتي بتعلم اللغات ألهمتكم لتبدأوا رحلتكم الخاصة فيكم. اكتبولي بالتعليقات عن رحلتكم وشاركوني تجاربكم بتعلم اللغات. لا تنسوا تشتركوا بالقناة إذا ما كنتوا مشتركين، فعلوا زر التنبيهات ليوصلكم كل جديد، وشاركوا القناة مع كل اللي بتحبوهن. وإلى لقاء آخر في فيديو جديد،
دمتم في حفظ الله ورعايته.